السلام عليكم. يعني نتوما دابا كيف كتشوفوا، يعني اخر ترتيبات العرض ديال اليوم اللي غادي يكون عندنا في المسرح الملكي ان شاء الله تعالى. هي مسرحية ديال محاكمة ظل الحمار. عرض شيق زوين. يعني كاين مجموعة ديال الشخصيات اللي كاينه في هاد المسرحية هذه. ما بغيتش ندخل معكم في التفاصيل، بغيتكم ان شاء الله حتى تجيو وتكتشفوا العرض يعني بنفوسكم. يعني العرض ان شاء الله راه بيبدا مع 8:30 بالمسرح الملكي اللي قدام la gare مراكش. مرحبا بكم، كونوا في الموعد. نزيدو نشوفوا الكواليس اللي باقي، الترتيبات ديال ال décoration كيف كتشوفوا، كذلك les sonorisations، la régie راه هي باقية كيف كتشوفوا، راه باقا الفوق راه هي. نجيو نشوفوا يعني شنو كاين هنا لداخل. يعني كيف كتشوفوا، يعني مازال كنتسناو ان شاء الله، راه مازال غيلتحقوا بنا الممثلين وكذلك الناس la technique حتى هما. هذا بالنسبة للاضاءه، يعني هذا هما الاضاءة ديال، لان المسرحية كتلعب بزاف على خيال الظل. يعني هذا هو المسرح الملكي، يعني كيف كتشوفوا ها هو هذا الفضاء ديالو. يعني وكيف كنعرفوا جميع، لان هذا الفضاء يعني كان بناه مهندس فرنسي يعني تقريبا في الخمسينات، اللي ما عقلتش على la date exacte، انا غادي نكتبها لكم في الفيديو. et voilà، يعني قبل ما تمشيو خليكم معايا نوريكم الصديق ديالي السي رضوان، الفنان ديالنا. كيف كتشوفوا ها هو، خليكم معايا. مرحبا بكم. اليوم مع 8:30 عرض مسرحي اللي كيعجبكم انتم وحبابكم، اجي كاملين مرحبا بكم مجموعين، اجي اجي ومرحبا بكم كاملين. Olé. مرحبا بكم مجموعين. 8:30 مسرح الملكي ان شاء الله. ان شاء الله.